نبي عظيم خلقه الخلق الذي له عظم الرحمن في سيد الكتب. به الله أنجانا من الشرك والردى ومن عمل الشيطان والجبت والنصب، وأدخلنا في خير دين يحبه ويرضاه دين الحق، فالحمد للرب. في سبب مده الله سبحانه وتعالى لنا، هو سبب لخيرات الدنيا وخيرات الآخرة وللشفاء من جميع الأمراض، وهو مادي محسوس ملموس، وهو ماء زمزم. ماء زمزم هو أفضل المياه على الإطلاق، حتى قالوا أنه أفضل من مياه الجنة، بل أفضل من ماء الكوثر. الملائكة لما جاءت إلى رسول الله وهو صبي فشقوا صدره الشريف في المعجزة المشهورة الثابتة وأخرجوا قلبه، غسلوه بماء زمزم. قالوا فلم يغسل أفضل القلوب إلا بأفضل المياه. زمزم بدايته رحمة وغياث من رب العالمين لسيدتنا هاجر، وهي خايفة على ولدها إسماعيل في الصحراء، ما معهم لا ماء ولا زاد ولا طعام ولا أحد يساعدهم. توجهت إلى الله ودعت واستغاثت برب العالمين، فأكرمهم الله بنبع ماء زمزم من تحت أقدام سيدنا إسماعيل. عادة ربنا أنه إذا مد خير يستمر، فزمزم رحمة مستمرة إلى يوم القيامة. لما جاء حبيبنا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تعلق بزمزم وعلق القلوب زيادة بزمزم، وأخبرنا أن ماء زمزم لما شرب له، لأن عند شرب زمزم هذه لحظة الشرب هي لحظة إجابة من الله سبحانه وتعالى. لما جاء سيدنا عمر بن الخطاب يشرب زمزم قال اللهم إني أشربه لعطش يوم القيامة. سيدنا ابن عباس الفقيه العالم لما شرب زمزم قال اللهم اشفني من كل داء وزدني من لدنك علما نافعا. المهم هو أن نصدق كلام رسولنا صلى الله عليه وسلم، ونأخذ الأمر بثقة في وعد الله سبحانه وتعالى. إذا شربت زمزم خذ الكأس، استقبل القبلة وقل بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. اللهم إنه بلغني أن نبيك محمدا صلى الله عليه وسلم قال ماء زمزم لما شرب له، اللهم فإني أشربه بنيتي كذا وكذا، وعدد النوايا حتى تستحضر وتستشعر بيقين هذا الذي تريده في هذه اللحظة، ثم تشرب زمزم. يسن عند شرب زمزم التضلع. التضلع هو الشرب الكثير، الشبع من زمزم، يعني حتى تمتلئ كأن أضلاعك انتفخت من كثرة ما تشرب من زمزم، لأن هذا ختم بالإيمان، وهذه نعمة من النعم الكبيرة التي لا يتصورها الإنسان، أن الذي يشبع من زمزم يعني يحب أن يشرب زمزم كثير له خاتم بالإيمان وبراءة من النفاق، لأن الحبيب عليه الصلاة والسلام قال فرق ما بيننا وبين المنافقين أنهم لا يتضلعون من زمزم. سيدنا أبو ذر الصحابي الجليل المشهور له قصة عجيبة مع زمزم. قال أنه لما جاء إلى مكة في أول ما سمع بدعوة سيدنا محمد، جاء إلى مكة فوجد مكة في خوف شديد، حتى ما يستطيع أن يسأل ما يستطيع يذكر اسم محمد، فبقي في مكة يتردد ويبحث وهو عزيز، ما يريد أن يسأل الناس أن يعطوه شيء، ولم يستطع أن يدخل بيت أحد، ولم يستطع أن يأكل. فماذا كان يصنع؟ مكث 40 يوم في مكة، أو قيل شهر كامل في مكة، وهو إذا جاء النهار
يستتر عند أستار الكعبة ويشرب زمزم فقط، ليس معه إلا زمزم. فلما دخل الإسلام ولقي رسول الله أخبر النبي عليه الصلاة والسلام، قال له: إني كنت أشرب زمزم فقط فما شعرت بتعب، بل إنني صار لي عكن، يعني أنه بطنه سمنت قليل وجسمه سمن قليل فقط من زمزم. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ماء زمزم طعام طعم، أي أنه يغني عن الطعام. وكان أهل مكة حتى قبل الإسلام كانوا إذا ضعف الطفل عندهم أو لم يجدوا له لبن كانوا يسقوه من زمزم بدل اللبن، فكان ذلك يغنيه عن اللبن. فزمزم فيه هذه المعجزة العظيمة من رب العالمين سبحانه وتعالى. كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم من حبه لزمزم وتعظيمه لزمزم لما جاء للحج جاء إلى عند بئر زمزم، وكان الساقي هو عمه العباس، لأن السقاية كانت في بني عبد المطلب وبعد ذلك صارت للعباس بن عبد المطلب. فلما جاء يشرب قال العباس لولده: اذهب إلى البيت فهات قدح نظيف لأبي القاسم يشرب. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا، أريد أن أشرب من الذي مسته أيدي المسلمين. يعني أولا أنه ذلك من تواضعه عليه الصلاة والسلام، يحب يشرب زي الناس. ثانيا أنه أراد بركة المسلمين، مع أنه هو أصل البركة، لكن أراد أن يعلمنا أن نستفيد من بركة عامة المسلمين. ثالثا قالوا أن زمزم لا يتلوث، وهذا حصل حتى في زماننا هذا. ربما تأتي بعض الأوساخ إلى بئر زمزم عندما تأتي السيول الكبيرة فتدخل إلى زمزم، ولكنها سرعان ما يزول منها هذا التلوث. ولو شرب أحد من زمزم وهي مختلطة لا تضره. هذا من بركة هذا الماء العظيم الذي اختصه الله سبحانه وتعالى. فلما شرب النبي صلى الله عليه وسلم من زمزم من الإناء تمضمض ببعضه ثم مجه في الإناء مرة أخرى وقال لهم: صبوه في بئر زمزم، فزاد زمزم بركة على بركتها. ماء زمزم بركة لسيدنا إسماعيل، لكن أضيفت إليها بركة سيدنا محمد لما مج فيها من ريقه الشريف. فنحن اليوم إذا شربنا زمزم نشرب البركتين ونحوز الفضيلتين ببركة نبينا عليه أفضل الصلاة والسلام. سبب تسمية زمزم بهذا الاسم قيل أن سيدتنا هاجر لما جاءت فوجدت الماء ينبع من الأرض أخذت الطين وأخذت تحوض، يعني تجعل التراب حول هذه العين ليصير حوض يجتمع فيه الماء، وتقول: زم زم زم. الحبيب عليه الصلاة والسلام لما ذكر هذا الموقف تبسم وقال: رحم الله أم إسماعيل، لو تركت زمزم لكان عينا معينا إلى يوم القيامة. أثر اليقين في معاملة الله سبحانه وتعالى. هي خافت على الماء هذا أن ينفد، مع أن هذا الماء خرج لها من الصحراء من لا شيء، لكنها من حرصها على الماء لولدها حاولت أن تحفظ هذا الماء. بسبب وجود الحرص غار الماء قليلا فصار بئر بدل أن يكون عين دائما تنبع. هذه لفتة، ورسولنا صلى الله عليه وسلم دائما ينبهنا إلى هذه المعاني في معاملة الله في كل موقف من مواقف الحياة. أعظم هدية وأحسن هدية نحملها من مكة ومن أرض الحرمين لمن هو في الخارج هدية زمزم. هذه في الأصل هي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. كان رسول الله يحمل زمزم معه في السفر، وكان يهدي زمزم. فلو الواحد أخذ زمزم نوى بها هدية ونوى بها اتباع رسول الله في إهداء زمزم، فيكون له بذلك أجر الهدية وأجر الاتباع لرسول الله عليه الصلاة والسلام. نريد أن نشرب زمزم بنية أن يحققنا الله تعالى بالاتباع ويكرمنا بالمحبة الواردة في قوله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني
يحببكم الله. عليك سلام الله ما حرك الحدا قلوبا إلى مغناك بالشوق والحب وصلى عليك الله دابا وسرمدا وسلم يا مختار والآن والصحب